احتفت كلية الهندسة في جامعة الأميرة نورة بتخريج الدفعة الأولى من قسمي الهندسة الصناعية والنظم والهندسة الكهربائية. خلونا نشوف هذا التقرير ونرجع. احتفت كلية الهندسة في جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن بتخريج 67 طالبة يمثلن الدفعة الأولى من قسمي الهندسة الصناعية والنظم والهندسة الكهربائية بالكلية. فرحة والتعب بعد 5 سنوات، يعني عانينا الكثير، واجهنا صعوبات كثير، و5 سنوات يعني مدة ما هي قصيرة أبد. فالحمد لله اللي بلغني هاليوم. أو بنتي الحمد لله رفعت راسي، واللهم لك الحمد والشكر، أصبحت الآن مهندسة بفضل الله سبحانه ثم جهود الجامعة. أقول إن شاء الله لهم يعني مستقبل إن شاء الله زاهر في ظل إن شاء الله رؤية المملكة 2030، وإن شاء الله طموحهم مثل ما قال سمو سيدي طموحهم عنان السماء، هذا اللي نتمناه إن شاء الله. صراحة شعور اليوم لا يوصف. أحب أشكر كل من دعمنا خلال هذه المسيرة، والدي العزيزين، عائلتي، كلية الهندسة، وطننا الغالي. وأحب أقول للجيل القادم من الشباب أن التعب يزول والإنجاز يبقى. الله يوفقها ويسعدها إن شاء الله، ويسعد كل البنات المتخرجات إن شاء الله. فخورة جدا جدا كون أنتمي لهذا الوطن اللي منحني الفرصة إني أدرس كلية الهندسة، وإن شاء الله نغد الجميل لهذا الوطن الجميل. شكرا لكم. وتضمن الحفل كلمة الشخصية الملهمة ألقتها رائدة الفضاء ريان برناوي، كما اشتمل على عرض مرئي عن الكلية التي أنشئت عام 2018، حيث توائمت أهدافها مع استراتيجية الجامعة التي تسعى إلى الإسهام في تحقيق رؤية المملكة 2030. للإخبارية سليمان الجبر، الرياض. للحديث أكثر تنضم إلينا في الاستوديو بشرى الألمعي، خريجة هندسة كهربائية مسار إلكترونيات، وأيضا لما الحماد وهي خريجة هندسة كهربائية مسار إلكترونيات. يسعد صباحكم وألف مبروك التخرج. مبروكين. الله يبارك فيك يا رب. خليني أبدأ ببشرى. بشرى، أبغاك تعرفينا أكثر على كلية الهندسة، البرامج اللي قدمت لكم على مدار هذه السنوات. طيب، أول شيء كلية الهندسة أنشئت بالأمر السامي مولاي خادم الحرمين الشريفين في عام 2019 في عام 2018، وكانت بدأت بقسمين رئيسيين اللي هي الهندسة الصناعية والنظم وقسم الهندسة الكهربائية. قسم الهندسة الكهربائية كان في برنامجين اللي هي بمسارين اللي هي الاتصالات والإلكترونيات، ومؤخرا استحدث قسم الهندسة الطبية. احنا الحمد لله كنا خريجين الدفعة الأولى من القسمين، الهندسة الصناعية والهندسة الكهربائية ما شاء الله. وإن شاء الله يعني بيلحقون القسم الهندسة الطبية أيضا. بالتوفيق يا رب. بإذن الله، الله يوفقكم يا رب. مهندسة لما، يعني ما شاء الله تبارك الله، مبروكين مجددا هالتخرج. التدريب الموازي، كلمينا أكثر عن التخصص، إيش أوجهها وإيش هو بالتحديد؟ طبعا التدريب الموازي هو برنامج استحدثته كلية الهندسة. هو عبارة عن تدريب فترة الصيف والطالب لسه يدرس. يمكن احنا التدريب اللي متعودين عليه هو التدريب التعاوني اللي هو تدريب متطلب للتخرج ويكون آخر سنة، لكن احنا يعني مشينا مسار مختلف شوي اللي هو التدريب الموازي. كنا نتدرب كل صيف من أول سنة لنا بالجامعة. يعني الحمد لله من 2019 تدربنا بعد أول سنة لنا بالجامعة، كنا يعني لسه طلاب هندسة بالسنة الأولى، تدربنا بشركات عديدة. أول صيف أنا تدربت في شركة أريكسون، زميلتي وش تدربت في تقنية للطاقة، فحتى مجالات مختلفة، مجال الطاقة المتجددة والاتصالات. بعدها الحمد لله على النطاق تدربنا بشركات أكثر، بجهات أكثر، تدربنا بجهات حكومية مثلا هيئة الاتصالات والتقنية اللي صارت هيئة الاتصالات والفضاء والتقنية. دربنا في وزارات مثل وزارة الطاقة، برضو الاتصالات والأنظمة الداخلية في وزارة الداخلية. دربنا برضو في شركات مثل الشركة السعودية للصناعات العسكرية سامي. دربنا في شركات عالمية برضو مثل ABB BAE Systems. طبعا هذه التدريبات أنا وزميلاتي كلنا، وعلى يعني احنا الحين 5 سنة لنا بالجامعة، فمن أول صيف الحمد لله احنا نتدرب.
الآن احنا بالتدريب التعاوني الحمد لله في أكثر من 15 جهة ما شاء الله. 67 بنت في أكثر من 15 جهة. وقبل التدريب التعاوني برضو دربنا يعني 150 طالبة في أكثر من 30 جهة الحمد لله. ما شاء الله. يعني بشرى لما تكلمت عن التدريب من أول سنة في كلية الهندسة، 5 سنوات تقريبا من التدريب سواء لك سواء لزميلاتك، الفرص الوظيفية اللي بتنتظركم بعد هذا التدريب، والتدريب كم كان مدة التدريب في كل قطاع، لأنه في قطاعات مختلفة، الصناعة، الدفاع، الطاقة، الفضاء. طبعا مثل ما قالت لما، التدريب الموازي هذا شيء يعني تم استحداثه في الكلية، فكان يعني في يعني تعديل وتنسيق مع الجهات حسب مثلا مدة إجازة الصيفية، انتهاء فترة الاختبارات بالنسبة لنا، لأن أحيانا كانت تكون أطول من المتوقع في الكليات الثانية، فكانت مثلا بعضها شهر في البداية، بعضها كانت شهرين، بعضها كانت 3 شهور حسب الارتباط وحسب البرنامج المقدم من الجهة. فكانت مختلفة في كل حسب الجهة وحسب مثلا جامعة الملك عبد الله للعلوم والتقنية كانت كل سنة تحط خطة جديدة. أنا لما رحت لها مثلا كانت 2 شهرين، زميلاتي سبقوني قبل راحوا لها كانت 3 شهور، تختلف حسب البرنامج المقدم من الجهة أو التنسيق مع كلية الهندسة سابقا. جميل. يعني أنا أذكر رجعتوني أيام الجامعة، طبعا ما كان في تدريب موازي، كان الواحد يجتهد يروح يشتغل صحافة، يشتغل في الجهات ويدخل عليهم يقول ببلاش بس أبغى أتعلم، لأنه يسوي توافق بين ال يعني المنهج الأكاديمي وأيضا سوق العمل عشان تصير هالمواءمة. فالأي بلس هنا في المواد اللي تصير مرتبطة بالجوانب العملية. خلوني أسألكم يمكن السؤال أبغى إجابة من كل واحدة منكم، كيف استفدتم من التدريب الموازي في التأهيل أو خلينا نقول في التحصيل العلمي؟ كيف شفتم هالفائدة؟ أبدأ معك لما. طبعا هذه قصة مرة أحب أقولها. أول تدريب موازي لي زي ما ذكرت شركة أريكسون. شركة أريكسون هي شركة خاصة يعني بالاتصالات، تقريبا هي نقول بالكهرباء أكثر. أنا كنت بالجامعة بعد أول سنة بالجامعة إحنا نقدم على التخصيص، فزي ما ذكرت زميلتي بشرى كان في الهندسة الصناعية والنظم والهندسة الكهربائية، فأنا كنت مقدمة على تخصص الهندسة الصناعية وطلع قبولي الحمد لله. بعد التدريب في هذيك الشركة استوعبت ان الهندسه الصناعيه مو مجالي، وهذيك الشركه او تدريبي هناك هو اللي خلاني يعني اعرف ميولي، ويمكن لو ما يعني رحت لهذاك التدريب ما شفت كيف طبيعه العمل ما كان يعني سويت هذا التغيير. يمكن كان سلكتي اصلا مسار غير مناسب لرغباتك. صح. بالنسبه لك يا بشرى؟ انا لو تلاحظون ذكرت جامعه الملك عبد الله للعلوم والتقنيه قبل شوي، لانها تعتبر من اروع واقصى التجارب في نفس الوقت، لان انا رحت لها وكنت 3 سنة بالجامعه، فلسه ما كنت خريجه، والجامعه الملك عبد الله للعلوم والتقنيه كل الطلاب اللي فيها يعني ما شاء الله ماجستير ودكتوراه كلها دراسات عليا. فانضممت لهم في الصيف ودخلت في مجال الالكترونيات البصريه، وكان الشغل يعني لما رحت هناك انصدمت بصعوبه وعمق الابحاث اللي قاعدين يشتغلون عليها هناك. فاضطريت اني مثلا اسهر في المكتبه، اسهر في البيت، احاول اني الحق مع الطلاب ما شاء الله الدراسات العليا. كانت تجربه قاسيه نوعا ما، ولكن الحمد لله انتهت بنتائج رائعه من ناحيه الملصق العلمي اللي شاركت فيه، من ناحيه الخبره اللي استفدتها، واللي لما رجعت للجامعه بعدها بدينا السنه الدراسيه ساعدتني مو بس في ماده واحده، في 2 الحمد لله كانت من اسهل المواد اللي درستها، اللي هي الالكترونيات البصريه والالكترونيات النانويه، لان البحث اللي شاركت فيه كان في يجمع هذول الاثنين مع بعض. فالحمد لله يعني تجربتي في كاوست ساعدتني جدا جدا كثير في دراستي في هذه المادتين، واللي ادت انها تسهل لي المواد اللي بعدها ايضا الحمد لله. ما شاء الله. يعني يمكن في صعوبات وتحديات كمان واجهتكم في الكلية من البداية التدريب، لو تعطونا كذا إيش الصعوبات وكيف قدرتوا تتغلبوا عليها؟ في لجنة بالكلية كانت لجنة اسمها لجنة التدريب، هي معنية باستقطاب جهاز التدريب للطالبات، فاللجنة كانت لجنة طلابية بإشراف أعضاء هيئة التدريس. فيمكن أصعب جزء كان أن نلقى فرص تدريب للطالبات، يعني بالذات أن زي ما أنت ذكرت يعني زمان أن هذا الشيء ما كان متعارف عليه. أحب أقول لك أن حتى الحين التدريب الموازي شيء مو مرة متعارف عليه، لكن في ممكنات الحمد لله. أحد أهم الممكنات كانت الوثيقة تنمية القدرات البشرية اللي أطلقها سمو سيدي ولي عهد سنة 2021. كانت إحدى ركائز الوثيقة تجهيز سوق العمل المستقبلي، وإحدى المستهدفات كانت أن الطالب يتخرج وعنده تدريب ما لا يقل عن 6 شهور. فالحمد لله أتوقع أن هذا المستهدف يعني حققناه يعني
ككلية الهندسة بجامعة الأميرة نورة، طبعا بتمكين من معالي رئيس الجامعة الأستاذة الدكتورة إيناس بن سليمان العيسى، وعميدة كلية الهندسة الأستاذة الدكتورة أريج بنت عباس من ليباري. التمكين كان احنا كنا نروح للجهات نحاول نقنعهم ان تاخذون طالبات، البرنامج مو متعارف عليه. فكنا لازم يشوفون انجازات الكليه، ايش سوت الكليه، ليش طالبات كليه الهندسه بجامعه الاميره نوره متميزات ويستاهلون انكم تاخذونهم يتدربون عندكم. بالبدايه صراحه كان في مقاومه، ما اكذب عليك، ولكن سبحان الله نهايه كل تدريب كانوا يطلبون طالبات يرجعون يتدربون عندهم الصيف الجاي. فبنينا لنا سمعه يعني كويس الحمد لله في سوق العمل. ما شاء الله. بشرى عن هالتجربه، خصوصا لما قالت شيء مره مهم، يعني اليوم في برامج حكوميه اصلا مصممه لتاهيل الكوادر البشريه خصوصا السعوديين ودعمهم، وجميل انه نشوف الشباب عارفين هالبرامج فاهمينها ويطالبون بحقوقهم في هالبرامج وياخذون الدعم. احكي لنا هالتجربه بالنسبه لك، يلا خلينا نختم بحديثك. مثل ما قالت لما في البدايه كان في شويه مقاومه، وحنا يعني يعني برنامج تدريب موازي ايضا كان مثل ما قلنا جديد، فكنا نروح مثلا شركات ونتفق معاهم انه يعني نبغى تدريب موازي عندكم وكذا. كانوا يتوقعون في البدايه احنا بس نبي يعني نشوف بيئه العمل، نبي مهام بسيطه، اشياء اعمال مكتبيه بسيطه، ولكن احنا في الكليه كان عندنا يعني طوروا عندنا احساس الاكتشاف وحب الاكتشاف والتعلم، فكنا ما نرضى بالمهام البسيطه هذه، وكنا نحب يعني مثلا ندخل المعامل، نجرب ندخل اجتماعات كبيره، نحاول يعني مثلا نساهم في بعض الاشياء. كان في مقاومه مثل ما قالت لما من ناحيه انه يعني في بعض المهام حساسه، بعض المهام مثلا فيها خطوره عاليه، مثلا زي شركه الكهرباء ووزاره الطاقه والاماكن هذه فيها اشياء تشغيليه يعني للمواطنين وكذا. ولكن الحمد لله في البدايه اعطونا يعني فرصه بسيطه اثبتنا فيها انفسنا الحمد لله. فاخذنا فرص تدريب يعني التدريب في البدايه عشان نتعود على الاجهزه وغيرها، وبالاخير الحمد لله صرنا يعني عضو فعال في هذه الجهات، وطلبونا مثل ما قالت لما نرجع لهم مره ثانيه اكثر من مره. الف مبروك تخرج، ويعني احنا فخورين فيكم ما شاء الله بهذا الفكر وهذا الطموح وهذا الاصرار والعزيمه اللي شايفينها عندكم، والف مبروك لزميلاتكم ايضا. لما الحماد خريجه هندسه كهربائيه مسار الكترونيات، وبشرى الألمعي خريجه هندسه كهربائيه ايضا مسار الكترونيات، نورتونا. الله يوفقكم ولاخوكم وراكم وقدامكم، يعني وراكم كان جهد عظيم قدمتوه، قدامكم مستقبل عظيم باذن الله. الله يعطيكم العافيه. شكرا لكم.